شو عمر؟ بدنا ننام والله. بدك تنام؟ ايه والله بدي نام. ايه ماشي، مثل ما بدك نام، تصبح على خير. وانت من اهله. لك انت شو صاير لك؟ شو صاير لك؟ فهمني. بقول انت وين بتقلي بدي نام، بجي بنام انا بتصير بتفيقني. لك هلا لا تلزقيها بظهري. امبارح نزلتيني من صاص الليالي لحتى ادور على هالدرسانه، لقيتها واخذتها، رجعت على البيت لقيتك نايمة. يا لطيف على هديك الليلة اللي قضيتها. شو دخلني انا؟ انت اللي تاخرت. لك حبيبتي مو قصة تاخرت، لفيت البلد كلها للقيت الصيدلية المناوبه. بسيطة، اليوم ما بدي انزل على الصيدلية. ايوه لا بس يعني صعب هيك يومين ورا بعض، مكتوب بالروشتة يستحسن الا تؤخذ الحبة مرتين ورا بعض. وليش لا يستحسن بالله؟ لانه يبدو انه لها مضاعفات. اها طيب جيب هالروشتة لنقراها سوا، جيبها. يلا رح جيبها، بس حتى انا حطيتها. تفضلي تحية. وين نظارتك؟ شرفي، تفضلي. شو بين معك؟ بين كتير، بين انه تصبح على خير. ماشي. ام امير، بتعرفي انه انا اليوم تعاطفت كتير مع جارنا سامر؟ تصبحي على خير.